Okay براء، انت غيرتي طائفتك؟ لا، أنا موالية لأهل البيت. كنا. مو الكل. لا، كنا موالين. اكو عالم مو موالية ياسر. يعني وهذا حقه، أنا ما أجي أجبره. ليش أنا إذا غيرت شيء بطائفتي أروح أنا أفرضها على البقية؟ مو صحيح هذا الحكي. أنت تعرف بأنه أنا دا أدرس شريعة. مديت ايدي دا اريد اسلم عليك. ما سلم. وقدام الاستوديو كلها ما سلمتي علي. حق شرعي. قلتي لي ما اسفه. انا اعتذر منك ياسر، انت اخويا وصديقي وكل شيء، بس يعني ما حلوة انا محجبة اجي ما. سؤالي، ها هسه شنو نسيتي روحك قبل شنو كنتي؟ صحيح. هسه نسيتي تاريخك؟ صح. انت براء اللي ام الشورتات والهاي لو غيرك؟ ها؟ انت ام الهيج، ما الناس هيج تحكي، ما تباوع على جديدك. صح. Okay، ما تباوع على حساب الماضي، الناس ما ترحم. صح.